أهلا بيكم معايا في حكاية وقصة جديدة. صلوا على النبي ويلا بينا نبتدي قصة النهاردة. صاحبة القصة بتقول: أخو جوزي ما رحمنيش بمعنى الكلمة وعمل فيا عمايل. هقول لكم ايه اللي حصل دلوقتي. أنا نورهان، عندي 35 سنة. اتجوزت قبل كده واتجوزت واحد عن حب، وبعد ما اتجوزنا اكتشفت ان هو بتاع ستات وخاين وكان ليه علاقات متعددة. عشان كده اتمسكت بالطلاق. اتطلقت منه بس للأسف كنت حامل. طلعت وانا حامل منه في الشهر السادس. الحمد لله ربنا رزقني ببنت واتطلقت وعشت وربيت بنتي واتنازلت له عن كل مستحقاتي مقابل ان هو هيسيب لي البنت. قلت له ان انا مش عايزه منك نفقه ولا حاجه، وكتبنا ورقه بكده. كتبناها عند المحامي واتفقنا، وانا الحمد لله يعني مدرسه في المرحله الاعداديه، يعني الحمد لله اللي بيجيني بيكفيني انا وبنتي وعايشه مبسوطه ومش محتاجه لاي حاجه. اتطلقت وكان عمري وقتها 28 سنه، وانا دلوقتي عندي 33 سنه. قعدت 5 سنين من بعد الطلاق ببنتي، ما اتجوزتش. المهم في يوم فوجئت لقيت زميلتي معايا في الشغل بتقولي: انا عندي ليكي عريس كويس جدا، بس هو يعني كبير شويه. قلت لها: ازاي يعني؟ قالت لي في الاربعينات وعنده 47 سنه. قلت لها: بس انا ما بفكرش في الجواز دلوقتي، انا معايا بنتي وبنتي مخليني مش محتاجه ان انا اتجوز، وكمان انا خلاص يعني كرهت الرجاله، كفايه ان انا اللي انا اتجوزته عن حب ودمرني، طلع خاين وبتاع ستات، وانا ماليش بقى ايه في الكلام ده، ما عادش ليا قابليه ان انا اتجوز وان انا اجرب وافشل تاني. صاحبتي قالت لي: لا بس ده محترم جدا، وهو بيبقى صاحب جوز الروح بالروح، وكمان موظف في بنك، ما شاء الله دخله كويس ومحترم، بس هو عنده مشكلة. والمشكلة دي ان هو كان متجوز قبل كده وقعد مع مراته 9 سنين، وربنا ما أردش بالإنجاب، ما أردش ان هو يخلف، وبيقولوا ان العيب كان من مراته، بس هو كامل مكمل. مراته طلبت الطلاق منه واخدت فلوس وما خدتش عزال ولا خدت عفش ولا اي حاجة. اتطلقت لما عرفت ان هو عايز يتجوز علشان الخلفة. قالت له: خلاص انا مش عايزة اكون عقبة في حياتك وطلقني، بس اديلي فلوس وانا كده مش عايزة عفش ولا عايزة اي حاجة، يعني كل حاجته عنده، مش هيكلفك خيط في ابرة، ومش هتجيبي ولا كوباية ولا طبق ولا تلاجة ولا غسالة ولا اي حاجة، هي شقته كاملة مكملة من كله، وكمان حالته المادية حلوة ومجدد كمان الحاجات اللي عنده. المهم قلت لها: سيبيلي فرصة اكلم اهلي وافكر. وبعدين روحت من الشغل، فتحت بماما وبابا وكده، وقالوا لي: يا بنتي وايه المانع، على خيرة الله اتجوزيه، بدل ما تقعدي كده، انت برضه لسه صغيرة، عندك 33 سنة، ما انتيش كبيرة واتحرمتي من حياتك من بدري، لا لحقتي تفرحي ولا تتجوزي جوازة زي الناس ولا اي حاجة. طب يا بابا انا هعمل ايه في بنتي؟ قال لي: ملكيش دعوة بالبنت، البنت احنا كده كده اللي مربينها، اه، واحنا كده، وانت كده كده اصلا موظفة ومدرسة وبتدي دروس وما انتيش قاعدة لها، احنا اللي بنشيل همها واحنا اللي بنربيها، وامك ما شاء الله مش مقصرة معاها في حاجة، فما تعمليش حجتك البنت، نسأل عليه ولو لقيناه كويس يجي يقابلنا ونفرح بيكي. المهم رديت على صاحبتي وقلت لها: طيب، انا كلمت اهلي وما عندهمش مشكلة، بس برضو ادالنا اسمه ومواصفاته وكلام من ده علشان بابا يسأل ويطمن هو واخواتي. سألنا عليه في البلد، لقيناه راجل محترم وملتزم ومبيشربش السيجارة، ومن الشغل للبيت للمسجد، يعني ما شاء الله راجل محترم، ليه علاقات مع ناس محترمة جدا، وراجل حسن السير والسلوك. قلت تمام الحمد لله. حصل ان لما اهلي سألوا عليه ولقوه كويس، قلت لصاحبتي: خليهم يجوا ويكلموا اهلي، الباب مفتوح لهم. والمهم جت هي مع جوزها ومع صاحبه ده،
اللي هو صاحب جوزها اللي هو العريس. جم فعلا واتكلموا، والراجل طلع محترم جدا وشهم ومؤدب وملتزم وما شاء الله بيتكلم بحياء واحترام. قال لي بابا اللي انتم عايزينه يا عمي. قال له بس بابا برضو يعني رد عليه وقال له بس افهم يا ابني، بنتي معاها بنت وكانت متجوزة قبل كده ومعاها بنت، وقال له ما انا عارف كل حاجة عنها وسائل عليها وما عنديش مشكلة لو البنت حابة تعيش مع مامتها، انا هعملها زي بنتي بالظبط. انا بقالي 9 سنين وكنت متجوز ومحصلش نصيب، وعندي ميول ان انا ابقى اب، وبيتهيألي هي هتملى عليا البيت لغاية ما ربنا يعوض علينا بأخت أو أخ. بابا قال له لا يا ابني، ولا معاك ولا حاجة، بس اسمح لنا ان مامتها تجيلها خميس وجمعة تبات مع بنتها وتشبع من حضنها، وعيشوا حياتكم انتوا طبعا لسه هتبقوا عرسان جداد ومش عايزين نفرض عليكم البنت تعطل اموركم، وان شاء الله لما اموركم تبقى حلوة وتبقى معاكم عيل وتخلفوا مش مشكلة، ساعتها ممكن البنت تيجي وتروح تعيش مع اخواتها عادي. قال له خلاص يا عم زي ما انت شايف. وفعلا اتكتب كتابنا وجاب لي شبكة رمزية كده، وعملنا الفرح بعد كتب الكتاب بشهر. على ما انا استعديت يعني وجددت شوية حاجات من هدومي، وفعلا اتجوزنا. المصيبة بقى الكبيرة حصلت لما انا اتجوزت واللي كان اخوه بيعمله معايا. المهم لما انا اتجوزت بقى ودخلت البيت، هو دورين بيني وبين اخوه، باباهم ميت ومامتهم ميتة، والبيت كان بيت ورثة. هم اخين وبنت، خلصوا اختهم بالفلوس الورث، يعني كل واحد دفع من فلوس الورث جزء، وخلصوا اختهم وجوزوها. البيت اتصفى عليهم هما الاتنين، قسموه بينهم وبين بعض. انا في الدور الارضي والدور التاني لسيلفي. متجوز وما شاء الله مراته زي القمر ومعاه 3 عيال، يعني معاه ولد وبنتين، مخلف ومبسوط، وكان هو اصغر من جوزي. المهم من ساعة ما انا دخلت البيت وهو بيبصلي نظرة يعني مقززة، بيبصلي كده من فوق لتحت بصة بقرف. يجي نازل يرمي كده مناديل على السلم وانا بكنسه، ويشوفني ما يقوليش السلام عليكم. حسيت من ناحيته ان هو مش طايقني. والأسوأ من كده والكارثة الكبيرة ان انا لما كنت بروح شغلي وارجع الاقي جوزي وشه متغير، واقوله في ايه يقولي مفيش حاجة. انا بس عايز اعرف عقب السيجارة ده جه منين؟ انت بتدخلي حد بيتي سجاير؟ انت عارف ان انا ما بدخلش حد؟ هو انا اعرف حد؟ انت عارف ان انا يعني شغلي في بلد جنب البلد اللي انا متجوزة فيها، يعني بركب مواصلة لحد بيجيني ولا حد بيروح لي، ومين اصلا اللي هيجيلي هنا؟ قلت له انت عايز تقول ايه؟ انت عايز تقول ان انا بجيب رجالة وادخلهم هنا يشربوا سجاير؟ انت بتتكلم ازاي؟ قال لي انا لقيت سيجارتين مطفيين جنب شباك السرير جنب الكومودينو كده يعني. قلت له والله ما اعرف حاجة، انا ما اعرفش مين اللي شرب سجاير، يمكن انت بتشرب سجاير ولا حاجة. قال لي انا ما بشربش السيجارة ولا بطيق ريحتها. المهم لقيته بيعاملني يعني معاملة متغير معايا ومتغير عليا. قلت له والله ربنا يشهد ان انا ما اعرفش حاجة عن السجاير دي، لا يكون كانت قديمة. قال لي لا، السجاير دي لسه جديدة. المهم عديت الموضوع ورحت الشغل بتاعي، وكنا الصبح ورجعتنا تاني بعد اسبوع لقيت جوزي بيقولي لا، الموضوع ما عادش يتسكت عليه. انا مش كل مرة الاقي حاجات للرجالة، انت بتدخلي مين هنا؟ ما انا مش مربيكي على ايدي علشان اعرف عنك كل حاجة. قلت له في ايه تاني؟ قال لي خاتم الفضة ده مش بتاعي، الخاتم ده رجالي اللي جابه هنا، وانا لقيته على كرسي الصالون ومتداري في زاوية، انت بتدخلي رجالة من ورايا وبتخونيني. والمهم لقيته بيطول عليا وبيقولي احنا ما ننفعش مع بعض، شكلك كده ما انتيش مظبوطة، واللي طلقك طلقك علشان كده. قمت معيطة ومنهارة وقلت له الله يسهل لك، بعد الكلام ده كله كل واحد يروح لحاله، قسما بالله انا ما اعرف حاجة عن اللي انت بتقوله ده،
وقمت حلفله على المصحف. المهم قال لي انا قرفت من الخيانة دي، خيانة وبالدليل. انت بتعملي ليه كده؟ هو انا مش مالي عينك؟ لو ما انا مش مالي عينك ما كنتيش اتجوزتيني. انا ما جبرتكيش ان انت تتجوزيني، ما كنتيش انت اتجوزتيني مادام انت عينك فارغة كده. وبقى يخاصمني وما بقاش ياكل من ايدي وبقى يبصلي على اني واحدة خاينة. المهم كبرت دماغي وقلت ايه، انا مش عارفة ايه إيه اللي بيحصل. طب انا بحكم ان انا موظفة وبطلع، طب يا ترى مين اللي بيعمل كده؟ هو مجنون مثلا عايز يرمي عليا بلوى؟ بقيت شاكة في جوزي ان هو مجنون وبيرمي عليا وبيجيب لي الحاجات دي وبيعملها علشان يرمي بلاء عليا. ان انا يعني خاينة وان انا ست سلوكي مش كويسة وبتلكك مثلا. فايه اللي جد عليه يعني؟ ما احنا كنا اول ما اتجوزنا اول شهر كنا حلوين. المهم كبرت دماغي، عيطت وقلت له ربنا يكشف الستر، يعني يكشف الحقيقة. المهم لقيته ايه بعد فترة من غير ما يقول لي، لقيته بيقول لي انا عايزك في موضوع. قلت له خير. قال لي انت ليك علاقة مع مين؟ قلت له انا ماليش علاقة مع اي حد. انت بتتكلم كده ليه؟ انت فاكر ان انا من الستات اللي هي شمال ولا ايه؟ قلت له طليقي ده اللي انت كل شويه تعايرني بيه انا اتطلقت منه علشان هو بتاع ستات، وعشان كده ما قبلتش اعيش مع واحد في القرف زي كده. قال لي شكله كده انت اللي سلوكك مش كويس وهو طلقك عشان انت اللي مش كويسه. قلت له انا مش هسكت على الاهانه دي، وانا هروح اشتكي لاهلي وورقتي توصل لي، وانا متنازلك عن كل حاجه، وانا اصلا كده من الاول ما كنتش عايزه اتجوز وشكلي اخترت غلط. قال لي يعني كده؟ قلت له اه. قال لي خلاص اللي تعمليه، بس انا هاخد حقي، اصل انت مش هتدخلي بيتي توسخي وتطلعي كده. قلت له اعمل اللي انت تعمله، ربنا شاهد على اللي انا بعمله. المهم لميت هدومي وحاجتي وبعدين قلت له ان انا هروح عند اهلي. هو ما دخلش اخوه ومحدش يعرف عننا حاجه، خلافنا كان بسيط من النوع الهادي محدش بيدخل فيه يعني. لان انا مش مختلطه مع سلفتي ولا اي حد ولا كنت بسمع بيها الناس. المهم جوزي جاب كاميرات وقال ان انا احاول اراجعها، عايز امسك عليها حاجه دليل. المهم جوزي فعلا انا رحت عند قرايبي وفوجئت لقيته اخر النهار جاي ياخدني وقايل لي تعالي ما ينفعش ان انت تمشي كده، انا اصلا مش ماسك عليكي دليل، وفي نفس الوقت نبدأ مع بعض صفحة جديدة. المهم رجعت معاه البيت وعادي. ماما قالت لي نلم الموضوع، يمكن هو شكاك شوية، حاولي ان انت تتجاهليه شوية او تتحملي شوية، يمكن هو لسه مش معشرك قوي ومش عارف عنك حاجة، فمش حاطط لك الثقة الكاملة. مع العشرة الراجل بيتغير. رجعت معاه ورجعت بهدومي وعادي وقمت بواجبات بيتي ورحت شغلي تاني يوم. راح هو جايب كاميرات. المهم جاب كاميرا وقعد بقى عايز يمسك عليا دليل بتاع الخيانة او الزنا بمعنى اصح. لما جاب كاميرا انا معرفش عنها اي حاجة، كان عامل كاميرا غرفة النوم وكاميرا في الصالة، ده اللي انا عرفته بعدين، وعامل كاميرا كمان مخفية كده صغيرة قدام باب الشقة. المهم ان انا رحت الشغل من هنا ولقيت نفسي تعبانة. انا كان مر على جوازنا في الفترة دي شهر ونص كده، لقيت نفسي دايخة وتعبانة. استأذنت من الشغل ورحت لقيت نفسي مش قادرة اخد نفسي. لقيت جوزي بيقول لي مالك؟ قلت له ان انا تعبانة جدا. قال لي تعالي اوديكي عند دكتور. قال لي انت حامل. قلت له لا ده انا متجوزة بقالي شهر ونص داخلة على شهرين. الدكتورة قالت لي طيب ممكن نعمل اختبار حمل. طلعت فعلا حامل. في الوقت ده جوزي قال لي ده ابن مين؟ انا ما بثقش فيكي ولا لحظة، انت لحقتي تحملي من مين؟ ليكون انت اصلا حامل من اللي بيجيلك ده او حامل يعني مش مني، ما انا مش عارف انت حملتي ازاي. وبقى مش فرحان بالحمل بتاعي ومخوني، وبدل ما يقولي الف مبروك يا حبيبتي ويبقى فرحان ان هو هيبقى اب بعد 9 سنين جواز
ومن عدم خلفة من مراته الاولانية بقى منكد عليا ومش طايقني، وكان هين عليه ينزل لي الحمل ده. المهم بعدين لقيت يوم اخو جوزي بيقول لجوزي انت محدش بيشوفكم ليه، انتوا ما بتطلعوش عندنا، انتوا مقصرين عننا ليه؟ المهم راح قايل له معلش اصل المدام حامل. قال له حامل من مين؟ قال له ازاي يعني ايه حامل من مين؟ انت ما صدقت تلاقيها جايباه من هنا ولا من هنا. ده اخو جوزي بيقول لجوزي كده. لما اخو جوزي قال له الكلمه دي قال له اكيد ان هو شاف مراتي في وضع مش كويس وساكت وكاتم عشان خايف على شعوري، فشك اكتر. المهم قلت له، قال له انت بتقولي الكلام ده ازاي؟ انت مش فرحان لاخوك؟ قال له لا فرحان، بس هفرح ليه؟ هو انت اخويا بتخلف؟ انت تعرف ان انت بتخلف؟ انا اللي انا اعرفه طول عمري ان انت عقيم وما بتخلفش. هي جابت العيل ده منين؟ قال له طب بقول لك ايه، اسكت دلوقتي وما تتكلمش ولا كلمه. وقام داخل ولقيت جوزي داخل باب الشقه ومنفوخ عليا. قلت له في ايه؟ قال لي مفيش. انا عايزك تصرحيني، العيل اللي في بطنك ده ابن مين؟ انتي خنتيني مع مين؟ لقيته عايز ينهار عليا بالضرب من الكلام اللي سمعه من اخوه. حتى اخوه نفسه قال لمراته، قال لي مراتك هتجيب منين العيل؟ انت اصلا ما صدقت ان هي ممكن تخلف منك يا اخويا، اكيد شاف حد داخل وطلع عندك. قلت له انتوا بتتكلموا الكلام ده ازاي؟ شكلكم كده انا في عيله مش مظبوطه، وشكلي كده انا اخترت غلط، والحمل اللي في بطني ده اتمنيت من ربنا انه ينزل. المهم قلت له بعدين نتكلم في الموضوع ده، وانا رحت شغلي. اول شهر من الجواز ده انا كنت مكتئبه وما باكلش ولا بشرب وعايزه اتطلق، وبقيت اقول لنفسي انا ليه ما عنديش حظ، اتظلمت مع الاولاني وطلع مش مظبوط، والتاني هو اللي يتهمني في شرفي، وكمان هطلع بعيلين والعيلين يتربوا من غير اب. وبقيت حاطه على نفسي وبعيط، بقيت اعيط وبقيت مكتئبه، وبقيت اقول يا رب لو رايد لي في الحمل ده خير يكمل، لو مش رايد لي فيه خير ينزل، عشان خاطر اطلع خفيفة كده. ويا ريتني كنت فضلت على بنتي وعشت لغاية ما في يوم رجعت بقى من الشغل وفوجئت ان جوزي جاي من الشغل وبعدين عمالة يبص راسي. قلت له في ايه؟ قال لي حقك عليا. قلت له حقك عليا ازاي يعني؟ هو في ايه؟ انت مالك متغير كده؟ قال لي خلاص انا عرفت كل حاجة. عرفت كل حاجة يعني ايه؟ قال لي معلش بس حقك عليا وانا عايزك تسامحيني، وقعد يبص في ايدي ورجلي وراسي وحقك عليا انا فعلا يعني فهمتك غلط، وانا من حقي، وكنت قبل ما اتهمك باي حاجة اتأكدت. المهم ما قاليش اي حاجة. قلت له طيب في ايه بس احكي لي. قال لي مفيش، انتي اشرف واحدة عرفتها واحسن واحدة عرفتها. المهم اللي عرفته بعد كده ان حملي كمل، وربنا اراد سبحانه وتعالى ان انا اجيب ولدين توأم، وكان جوزي طاير من الفرحة ويتجنن. قام مسميهم الحسن والحسين بسم الله ما شاء الله على فرحة جوزي بيهم. طول فترة الحمل كان بيخدمني ومحتار يعمل لي ايه، وكان ما شاء الله بيعاملني احسن معاملة، وعمل عقيقة كبيرة وعزم فيها البلد وطلع لحم للغلابة، وبقى مبسوط بالعقيقة ومبسوط بالأولاد وسماهم، وعمل أحلى أسبوع، بقى فرحان جدا. كل ما أكلمه يقولي ما تعمليش حاجة، ما تتحركيش من السرير، أنا اللي هخدمك، أنا اللي هعملك. سبحان الله، سبحان مغير الأحوال. ايه اللي جرى؟ إيه الراجل انت متغير فجأة، بس انا مبسوطة وسعيدة ان هو بقى علاقته بيا كويسة. طب اعمل ايه؟ بقيت عمالة برضو ارد له، وكنت كويسة لغاية ما جه اخوه في يوم مسك فيه، انت عامل عقيقة وعامل حفلة وعامل فرح، ده العيل ده ابن حرام، انت ما بتخلفش، انت عقيم. لقيت جوزي ماسك فيه وضربه بالقلم وقال له اطلع بره بيتي يا كلب يا خاين، انا عرفت كل حاجة، بلاش افضح سرك قدام مراتي، انت جاي تطعن شرفي في مراتي وتطعن في عيالي وتشككهم ان هم عيال حرام. وقعد يشتم في اخوه.
طبعا اخو جوزي مش عايز جوزي يتجوز ولا يفرح ولا يخلف، كان طمعان في الورث وطمعان في باقي البيت وطمعان في فلوسه اللي في البنك، لان طبعا جوزي بحكم شغله في البنك كان معاه فلوس كويسة. وانتوا عارفين طبعا اللي بيشتغلوا في البنك رواتبهم بسم الله ما شاء الله بتبقى كويسة جدا، تغير طبعا ان هو كان عنده فدادين واراضي وحاجات. وطبعا جوزي كان بيثق في اخوه واداله المفتاح علشان لما مراته القديمة كانت عاوزة تتطلق فقال له اقف معاها واداها هدومها وحاجتها واداله المفتاح ان هو يقف معاها عشان هو كان بيحبها وما كانش قادر يشوفها وهي ماشية. فاللي حصل ان اخو جوزي خلى معاه المفتاح، وبعدين قال ان هو هيفتح الشقة علشان خاطر بتاع الدهانات هيجدد الشقة وكلام زي كده. وبعدين طبعا جوزي نسي ان اصلا ان هو مديله المفتاح. بس كده وتكون وصلنا لنهاية قصة النهاردة، وقولولي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش الاشتراك في القناة والدعم وتفعيل الجرس وشير كتير وتعليق حلو كده من قلوبكم علشان يوصل لكم مننا كل جديد. واسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.